السلام عليكم، صباح الخير، صباح النور، صباح الورد والياسمين على المتتبعات ديالي. كيف صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. الروتين ديال اليوم يلقاكم في احسن الاحوال. فكاين شي حماس، كاين شي طاقة ايجابية. نوضي اختي حيدي عليا العكز ولبسي جلابيتك. اليوم غنشارك معك واحد المحل غادي يعجبك كيف ما العاده، الثمن المناسب، كاع les articles عنده. البلاصة اللي هكا كتقدي منها كيكون ناقص الثمن. هذا المحل اللي غنوريك ناقص الثمن كثر من ديك البلاصة، وعارفه شنو كنقول، حيت بزاف ديال الحوايج انا déjà واخداهم لقيتهم هنا بثمن اقل. ايوا المهم ان شاء الله غنشارك معاك localisation فين كاين، وغنشارك معاك شنو كاين عنده وعلاش غادا وشنو غنتقدى، التفاصيل كاملة كيف ما العادة غنتقاسمها معاك. المهم بالنسبة للطريق، فاللي جايين من الدشيره، طريق النيت ديال تيكيوين هي اللي كتشدوها، راه هو كاين في اسيس، كاين حدا السويقه ديال اسيس. وبالنسبة للنعت ها هو غادي نشوفوه معايا في الفيديو. رانا بقينا غاديين نيشان، ما كدوري لا هكا لا هكا، كتشدي هذيك الطواله ديال الشارع اللي كيدي لتيكيوين وكتبقاي غادية كتوصلي ال rond-point وكتكملي تاني نيشان. المهم خليك تنوصلوا للدورة وعاد ديك الساعة غنوريك منين تدوري. المهم كيف ما شفتوا في الفيديو، ال feu rouge كاينه ال rond-point، ما كدوري لا هكا لا هكا حتى لهاد البلاصة هادي كتوصلي المواد الغذائية، كدوري على اليسار وكتبقاي غادية نيشان. المهم ما كدوريش، انا غنوريك تاني الدوري. المهم كملي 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 اختي نيشان حتى la fin، وعاد كدوري على اليمين راه كتلقايه تجهيزات بن همو. ولا سولي غير لو وصلتي للسويقه ديال اسيس اللي كاينه في تيكيوين، اللي سولتي على تجهيزات بن همو راه غيوريه لك. محل تبارك الله كبير، راه deux façades، كاينه هاد الجهة هادي والجهة الاخرى. وعاد بانت لي هنا واحد ال parapharmacie قلت نوريها لكم، parapharmacie عابر. المهم راه كاين حداها، غير كنعت نقول لك شحال من بلاصة باش هكا يلاه يلاه تلقيه. وهو يلاه كيحل، يلاه كيقول بسم الله. ايوا ان شاء الله حتى هو بالرزق ليه والجميع. وعاد نشارك معاك اختي شنو غادا نتقدى. ليف جاي رمضاني ان شاء الله، هادو تبارك الله كبار، ناخذ فيهم 6. وما كاينش غير هاد الشكل، راه كاينين اشكال اخرين. كاين هاد الموديل، وهادو اللي فيهم الزواقه 8، كاينه وحده 6 دراهم soldé واعر. غنشوف هادو 6 دراهم فيها هاد الزواقه مربع زوينة. كاينه هادي حتى هي 6 دراهم. انا ناخذ ال simple، هاد البيضة ال simple 5 دراهم. كاين بحال هادي في المحبة وكاينه هادي بحال راه شفتها هادي تبارك الله، بحال كيبان الحجم كبر، كيبانوا كبار. هادو 4 دراهم. هاد الصغار هما اللي 10 10 ب 20 درهم، ب 20 درهم. وهادو نفس الشكل، هادو 3 دراهم. وهادو 5. هادو هما اللي كيكون معاهم هاد الكبير و6 صغار ب50 درهم. هادو كيكون هذا ومعاهم 6 ب50 درهم. كيسان. المهم هاد les tasses هادو 5 دراهم. المهم هادشي الاول. وقول لي هاد المقيلات هادو 260، هادو 260. ماشي ديال ال réclame هذيك كتباع ب 20 درهم. المهم كاين تبارك الله، كاين ما يدار. المهم هادو تا هما هاد القراعي ديال العصير، هادو القراعي ديال الزيت الوحدة 30 درهم. كاينين الترموسات، الترموسات راه ابتداء من 60 درهم، ديال 60 درهم كاينين، كاين 120. Les moules ديال الجرانيت، كاينين les moules ديال الزاج غير 50 درهم، فيهم ال ovale، فيهم الداير وفيهم المربع. المهم جوج ب50 درهم. غير كريك. هادو تاهما فنين، 120 درهم. إيه؟ 15 درهم moule ديال madeleine. يعني 50. شوف كيسان 50 درهم هادو. هذا 50 درهم. هادو. هذا هو. 50. 50 50. هذا اللي داير 80 درهم ديال الزمان. هاد وكتعطي البلاطوات الديبي. 20 درهم. مراية. تا هما زوينين. انت قلتي 4600. سمعتك البارح 3000، تا هما فنين 3000. ها هما في البيض، شفتهم؟ هادو الناس اللي كيبغيو القهوه. هذاك راه كاين حتى ال hachoir 2600، ال hachoir هذاك اللي فيه جوج كيسان 2600. Air fryer، air fryer شحال ارخص وحده؟ كاين هادي 9000 ريال. 9000 ومزيانه. مزيان. كاينه كاع ديال la maman كبيرة ب 14000، هادي ديال السير. 14000، 9 لتر. كبير. وعدنا البنات، غنشارك معاك علاش مشيت واشنو خديت. المهم مشيت على قبل هادي، وكيف ما العادة كنمشي على قبل حاجة كنجيب حاجة اخرى معايا النيت. فهادي نتوما عارفين كاينه عندي l'aspirateur، هادي خديتها للدار بغاوها، ونفس تقريبا على حساب الريوس. المهم نفس les détails اللي كنت هضرت لكم على l'aspirateur، غير هو الثمن هنايا قل. اختي هنايا الثمن ارخص، 5600 باش كيبيعهم، يعني ناقصه 20 درهم. انا حيت خديتها ب 300 درهم، و la marque هادي راه حسن و les watts. المهم الريوس كاملين كاينين، وهذه خلاص راكم عارفين رانا مشاركة معكم فيديو فيه التفاصيل عليها كاملة اللي باغا تاخذها. وغنوريك انا شنو جبت معايا. بسم الله. وهذا الشيء اللي تقديت. المهم فيهم طبيصلات، فيهم ان شاء الله غنشارك معاك اشنو اللي خديت، ولكن من بعد تنمشيو نحطوا الغدا ديالنا، وعادي ان شاء الله نتقاسم معاك اشنو خديت في هاد الكريطينه هادي. نسبقوا غدانا هو الاول، داكشي علاش جبت الكراطن هنا حيت الطبلة والكوزينه محتاجاهم. غنمشي نحط الغدا وعادي ان شاء الله نتلاقاو. وغديوتنا البنات هي هذه، قديت العصير شلاضه. انا شلاضه راه عندي تقريبا مهمة. قليل قليل هكا شي مرات اللي نحط الغدا بلا شلاضه، خاص تكون غير مطيشه بوحدها وندير معاها بصيله هكا رقيقه. المهم ضروري شلاضه خاصها تكون حاضره بقوة في الغدا عندنا. المهم هنايا خلاص كنت درت الدجاج طيبته مريقه بالبصيله وال potatoes هي جات ما شاء الله اليوم رائعة، جات غزاله، سلقتها بالعطريه ديالها نيت. ايوا والغدا ديالنا هو هذا، بالصحة نتوما غداكم. باقا اختي عند الوعد ديالي غير نتغدى ان شاء الله ونوريك شنو الكريطينه شنو فيها. واجي اختي نقولوا بسم الله نحلوا هادشي هذا، ماشي شي حاجة كثيرة ولكن المهم انا المعن كنفرح بهم واخا يكونوا شي حاجة قليله. المهم اول حاجة هاد القريعات هادو فراه غنيين على التعريف، غير هو الاثمنه كتختلف. هادو راكم عارفينهم ديال العصير، ولكن الثمن ديالهم هنايا 450 ريال الوحدة. المهم جوجات ب 45 درهم، هما راه الوحدة كدير 40 درهم 45 درهم، ما كتاخدي جوجات كتاخديهم بثمن وحده. المهم جوجات ب 45 درهم، والالوان راه كاينين، كاين هاد ال doré هذا، كاين ال gris، كاين واحد ال rose بارد. المهم غير هاد اللوين هذا تقريبا كيمشي هكا في الطبلة الا حاطه داكشي نيس ذهبي كيمشي مع كلشي، وكتكون عندهم هاد الغلاقه كيتسدوا مزيان. والقياس واقيلا ما عرفتش واش غيكونوا étrange ولا، حيت تبارك الله راهم كبار. المهم خديت فيهم جوجات كيتباعوا 10 ب 20 درهم، يعني 2 دراهم واقيلا الواحد، عاد عطانا واحد cadeau. المهم هنا كاين 11 واحد، كيجيو صغيورين، الحجم ديالهم زوين متوسط، ماشي صغار بزاف ولكن يليقوا لكلشي الشلاضه. المهم كاع دوك المسائل هادو على ما اظن واش كيديروا 3 دراهم. المهم هو داير ليهم 2 دراهم، خديت فيهم نيت 10 كما قلت لكم ب 20 درهم. وكاينين هادو اللي تا هما شفتوهم ب 4 دراهم. هاد البيض تبارك الله وهاد البديع ما كيندمش وكيجي مع كلشي وكتحتاجيه بزاف ديال الحوايج. وانا شحال هذا خديت هكا طبيصلات خاصيني، حتى هادو خديت فيهم على ما اظن واش 7. المهم خديت 7، هذا كملت به الحساب ديال الفلوس داكشي علاش. والزليفات اللي وريتكم حتى هما، هادشي كامل راكم شفتوه معايا في الفيديو. زلافات غزالين هادو راه تقريبا يكونوا كيديروا زعما 8 دراهم ولا 7 دراهم ولا كاع حتى 6 دراهم، هو حاسب ليهم 5 دراهم. الحجم راه فن، الحجم كبير. الحريره la soupe، المهم اي حاجة. شوفوا شكلهم جايين simple زوينين، يجيو مع كلشي، والحجم كبير يعني قياس جوج زليف صغار. تا هما خديت فيهم 6، ها هما. والله يجيب لنا يا ربي رمضان بالصحة والسلامة ان شاء الله، وبطول العمر لينا وليكم ولجميع المسلمين. واخر حاجة هذا البراد هذا راه تا هو غني على التعريف. كاع هاد المعينات دابا راه تبارك الله كتشوفوهم كاع عند صحاب المحلات. نحط هادو باش ما يطيحوش. البراد هذا اللي ما عقلتش واش 40 ولا 45. المهم حتى هو كتجي الغلاقه ديالو على هذا الشكل، فيها هاد الصفايه كاع على حساب النعناع ولا هذا. ايوا هادو هما المشتريات. وكما قلت لكم انا مشيت على حساب l'aspirateur، هي اللي كانت خاصة مالين الدار. وهذا الشيء هذا ضروري كتمشي، ضروري غادا تقداي، حيت داكشي زوين والاثمنه زوينة، وداكشي علاش قضيت الغرض. المهم l'aspirateur راه هي هذه، حتى هي راه نفس الشكل ديال الاخرى. وهادو هما المشتريات ديال اليوم. وهنايا اللي نختموا الفيديو ديالنا، غنمشي نغسل هاد الميعنات، نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله ونكمل معكم الفيديو. خليتكم على خير، ما سخيتش بكم، كنتمنى ان الفيديو يكون نال اعجابكم. ما تبخلوش عليا نتوما ب les j'aime و les commentaires باش هكا الفيديوهات كيوصلوا لعدد كبير من المتتبعات. وشكرا على المتابعة ديالكم، خليتكم على خير وبسلامه عليكم.